السلام عليكم. دي جي كوستا بشحمه ولحمه مازال لاباس عليه، مازال في ال civil. مانيش عارف شنو نحكي والله، ما لقيتش الكلام باش نحكيه. شنو تحبوا توصلوا جماعة الفيسبوك؟ message ي هذا لجماعة الفيسبوك، سامحوني نصور بيد واحدة، حبيت نعمل تصفيقة كبيرة جماعة الفيسبوك النبار. وين تحبوا توصلوا الله أعلم. تحبوا تدخلونا خويا الحبس، دخلونا خويا الحبس، واقعدوا نبروا فيها واقعدوا تفرجوا. البارح هزوا جنرال 5 متاع الصباح، إن شاء الله ربي معاه. الباقي طابت إشاعة من بعدها دي جي كوستا و MC بلال و l'imbattable وبسيكو ام وبي ام جي ودرشكون اخرين هزوهم. فين تحبوا توصلوا؟ باهي العباد هذوما عندهم والديهم، تصوروا عندهم اخواتهم. واحد لا قدر الله شاف ال message نتاعكم اللي تهبطوا فيه على ال statut نتاع الباجات الفاشلة نتاعكم نتاع الراب التونسي. وعلى فكرة سامحوني في الكلمة، كان فما نساء تسمع ولا بنات ينعم بو الراب التونسي وبو الباجات نتاعكم يا نباره، تحبوا تدخلونا للحبس. نحب نحكي اول حاجة message، كان فما شكون في السلطة يسمع، راهو لا نحنا لا دي جي كوستا لا MC بلال لا بسيكو ام لا بي ام جي لا l'imbattable لا الجنرال، عندنا حتى ما نتبعوا حتى تيار ديني، ما نتبعوا حتى تيار سياسي، juste نعملوا في راب. الله غالب حمات ال message، حمات الحكاية، ما عندنا حتى دخل في الحكاية هذوما. جنرال تهز طفل صغير معناتها فجعه ركبت وهو ركبت دارهم، à savoir عليه شنو صار له. نحب نوصل ال message للنباره نتاع الفيسبوك، الله لا تربحكم اللي تهبطوا في الحكاية هذوما. باهي توا تنشرت ولا توا rappeur تشد و rappeur درشنيه، واحد ولا كي بن لادن مفجوع وخايف. ربي يهديكم، ربي يهديكم. راهو واحد مش كان خاف، راهو يخاف حتى يخاف على روحه، راهو لازم تخاف. تعرفش علاش واحد لازم يخاف؟ على خاطر الشعب برجولية وسامحوني ما يستاهلش، الشعب التونسي ما يستاهلش شكون يحكي عليه. انتم مش خسرتوا على الجنرال، وينكم الصفاقسيه؟ وينهم الصفاقسيه؟ سكتوا الصفاقسيه عاملين جو خاطر عملتوا nul مع الكليب هذاك. هو كان صارت حكاية لل CSS راهو صار دراشني، تهز راجل من صفاقس، صفاقس نقصت راجل، وظهرت لي فما برشا ماهمش رجال. اللي يحب مانيش عارف لا عيني تو شكون يحب دي جي كوستا ينعم بو دي جي كوستا، واللي يحب الراب التونسي ينعم بو الراب التونسي. نحب نوصل ال message نتاعي الاخراني، ريدو نحيو الحكايات اللي في الوحدة، اللي نحيو الحكايات اللي في الباجات تاعكم الكل، راكم ما عندكم وين باش توصلوا، كان باش تهلكونا نحن ومن بعد باش تخسروا علينا. اش خسرتوا على الجنرال كلكم؟ ربي يخلص وحده. او ملا بلاد او درا شنو هذا يا خويا. انا واحد من الناس ما على باليش بيه. OK تبوا توصلونا نحن ندخلوا الحبس باش انتم سيادتكم دابا تصفقوا ولا ال nombre نتاع ال visiteurs ال page نتاعكم يكثر، ومن بعد تقعدوا تبوموا فيها. تو اقعدوا بوموا فيها خويا. انا واحد من الناس كلامي نوجه فيه للنباره الرابورات والنباره نتاع les admins نتاع les pages والنباره نتاع اللي يسمعوا الراب التونسي واللي يحس في روحه وعنده طرف رجوليه يرجعها عليا باللي يحبه. مستانس ديما نضحك ونفدلك، المرة هذيا ولات حكاية كبيرة. كان انتوما جرايركم انتوما او تشعلوا في النار، تشعلوا في النار، بعد دخلونا الحبس وبعد تمشي ال concert نتاع فلان وفلان، تمشي ال concert mascotte تهز يديك. هذيا احنا ما عندناش، احنا مشينا مع الشعب راجل، طلع معنا الشعب ماهوش راجل. donc انا واحد من الناس ال message نتاع الراب التونسي طيشته، باش نخدم كيما العباد الكل، باش نخدم لكم commercial واحسبوني mascotte الثاني في البلاد. d'accord. نحب نطمن صحابي الساعة اول حاجة ليوب لي دوغ، نقول لهم راهو لاباس. نحب نقول راهو MC بلال تو مازال كي طلبني بي ام جي جيت l'imbattable بسيكو ام، الناس الكل امورهم واضحة، الناس الكل لبرا. كان الجنرال ربي معاه ان شاء الله ربي معاه. وانتوما نقصوا بلا تنبير ونقصوا في بالكم كي تبارتاجي فيديو معناتها عداوة لبرا معناتها حاجة باهيه، راكم ضريتوا طفل صغير. شوف اش صار فيه تو، زراير شكون؟ زراير النباره نتاع الفيسبوك. خويا انا واحد من الناس اقطع الفيسبوك، اقطع الراب التونسي، اللي عنده حاجة يوصل لي. d'accord من غير سلام.